السلام عليكم ورحمة الله متتبعينا الكرام، كما راكم تشوفوا مادام طلبياتكم حاضرة عندي، أنا ثاني ديما حاضر وديما معاكم. أصحاب الطلبيات هذو واش يقولوا لي؟ يقولوا لي حنا ماناش شاريين الصالونات، حنا شاريين وجهك. يعني يقولوا لي أنا لقينا اللي كيما تاعك، ولقينا اللي راهي حتى يقلد فيك، حتى في الهضرة، في أي حاجة يقلد فيك، بصح حنا قصدناك أنت. وأنا نقول لكم للمرة المليون ومية، ما عندي علاقة بحتى واحد، وما نستعرب حتى واحد، ما نصعب حتى واحد. واحد ما يقول لك انا نخدم السلعة كما هو، واحد ما يقول لك السلعة راهي تاعو. انا ما نصعب حتى واحد وما نخدم حتى واحد. يعني اللي يقول لك انا نعرفه والله يخدم لي ولا نشري عليه ويكذب عليك. اصحاب طلبيات هذو واش يقولوا؟ يقولوا لي قصدناك انت، malgré كاينين بزاف اللي يبيعوا كما انت، وكاينين بزاف اللي يبيعوا اكثر منك، وكاين بزاف اللي يبيعوا اقل منك، بصح حنا شرينا ثقتك. دوكا الناس هذو واش راهي شاريه؟ شاريه الثقة تاع اثاث مستقبل علمه، او بالاحرى الثقة تاع الاخ رفيق. الاخ رفيق اللي jamais خيب واحد، و jamais كما نقولوها عكس واحد. الحمد لله راني كامل رافع لكم راسكم، وكما راكم تشوفوا طلبياتكم ديما حاضرين. نبداو نعرضوا الطلبيات واصحاب الطلبيات. كما راكم تشوفوا هذه تخاوتنا من ولاية باتنا، demandونا في الموديل براده الاصلي، براده الحر، براده المجمول المكمول. هذه الطلبيه اخونا من ولاية باتنا واش قال لنا؟ قال لنا ما نسحقش ال doré اصلا، كاين واحد حلق يجيو ال doré هنا. دوك نعطيكم تاع غليزان مجمول، l'accoudoir تاعو بال hêtre، ال socle hêtre، السير داير برجل hêtre مجمول. السعر تاعو 14 مليون و300، 14 مليون و300 الاصلي، اصلي يبقى اصل والتقليد يبقى تقليد. روحوا للطلبيه تخاوتنا من ولاية بومرداس مدينة الدلس، تاع الاخت تاعنا بالاحرى، تاع الاخت تاعنا من ولاية بومرداس مدينة الدلس. demandاتنا في الموديل بيانو، modèle cristal، piano cristal يتشابهوا. هذا cristal، ال piano يجي rond هنا، بيانو يجي rond هنا، وكريستال يجي هنا قد قد. modèle cristal كيما راكم تشوفوا فيه تاع الاخت تاعنا ثاني. قالت لي نبغي ال simple، قالت لي ما نبغيش ال doré اصلا. قلنا لاختي طلباتك اوامر. كيما راكم تشوفوا طلبية تاع الاخت تاعنا من ولاية بومرداس مدينة دلس. كريستال هذا السعر تاعو في ال sept places 13 مليون و900، 13 مليون و900. روحوا للطلبيه ثاني تخاوتنا من بودواو البحري، هذو تخاوتنا من بودواو البحري، demandونا في ال modèle chaise sept places spécial ثاني simple، ال doré ما فيش اصلا، ال simple كما راكم تشوفوا فيه فرجل hêtre، ال carcasse en bois rouge، éponge 30، سبته ressort tissé parement 3. الخدمة الاصلية، الخدمة اللي واحد ما يقدر يقلدنا فيها، حتى يقلدونا في الخدمة ما يقلدوش، حنا نخدموا من القلب للقلب، يعني حاجة كي تجي من القلب يبينها من القلب. هذا طلبية تخاوتنا من ولاية بومرداس مدينة بودواو. روحوا الطلبيه تخاوتنا من ولاية باتنا، هذو خاوتنا من ولاية باتنا، demandونا في ال modèle pilote huit places، هو sept places عادي كما راكم تشوفوا، باه نفهموا خاوتنا. راكم تشوفوا فيه هذا ال pilote 3 places، 2 places، 1 place، 1 place، 11 مليون و500. هذا بيلوت زادوا ال une place، هذه راه huit places، هذا راه زايد، هذه une place كما راكم تشوفوا، هذا كامل huit places. هذو جاو عندي هنا شافوا الموديل، خيروا الموديل، خيروا ال tissu وال couleur، وخدمنا لهم حسب الطلب تاعهم. l'essentiel حنا تاعنا 7 places 11 مليون و500. روحوا الموديل برادا، ها الموديل برادا اللي قلت لكم بال doré كما راكم تشوفوا. هذا الموديل برادا تخاوتنا من ولاية غليزان، demandونا في الموديل برادا في ال six places في ال tissu bergamo 6. برادا هذا في ال six places 12 مليون و300، 12 مليون و300. ال carcasse en bois rouge، éponge 30، سبته ressort، خدمة la finition الاتقان، ولا اروع ولا انظف من خدمة اثاث مستقبل علمها. روحوا دوكا خاوتنا تاع البويره، خاوتنا تاع البويره ذو عندهم زوج صالونات، زوج صالونات اللوزه، في زوج راهم حاضرين، في زوج دوك تشوفهم نفس الموديل، نفس ال tissu، نفس ال couleur. عندنا الطلبيه ذو تخاوتنا من ولاية البويره، demandونا في الموديل اللوزه كما راكم تشوفوا في ال six places، ال six places تاعو هذا 6 ملايين و900، اللوزه هذا في ال six places 6 ملايين و900. وعندهم الطلبيه الاخرى كيف كيف، نفس الموديل، نفس ال tissu، نفس ال couleur، نفس عدد المقاعد، السعر تاعو 6 ملايين و900 كما راكم تشوفوا في ال tissu Parma quatre. هذا tissu يقولوا له Parma quatre، نسينا بان نهضروا على ال tissu اسمه Parma quatre. وفي الاخير عندنا الطلبيه تاع الاخت تاعنا من ولاية تيارت، هذه مرة فاتت خير ركبنا لها رجل hêtre، دوكا هي demandات ال inox، ركبنا لها رجل inox كما راك تشوفي الاخت تاعنا. الصالون تاعك راهو مجمول مكمول، يعني ما شاء الله. السعر تاع ال huit 7 places هذا 8 ملايين و200، هذا 8 ملايين و200، هذا 7 places، 3 places، 2 places، 1 place، 1 place. هذه الطلبيه تاع اليوم، مازال عندنا طلبيات ما شاء الله. اثاث مستقبل العلمه، الثقة والامان والمصداقيه. اللي خير واختار اثاث مستقبل العلمه يعني اختار الثقة والامان والمصداقيه وعينيه مغمضين. والسلام عليكم.